شو رح نعمل هالصيفية؟ عن جد ما بعرف. إذا بدك فينا نسافر، بس ما بعرف إذا بعد فيي آخذ فرصة. ليه لا؟ ليك أنا بحق لي بالسنة 15 يوم، صرت آخذ منهم تقريباً 11 يوم. شو فينا نعمل ب4 أيام؟ Maximum الأرز. الميزة please. يي يا عيب الشو؟ خلي عنك ولو عنك. شو جايين نجربكم نحن؟ هلأ ما ناقصك إلا بيت لتصيري ست بيت. القرض السكني من بنك عودة.